عايزة كحك زي بتاع المحلات دايب كده وحلو قوي. هتبتدي ان انت بقى تجيبي، انا عاملة معاكم النهاردة ان شاء الله كيلو من الكحك او كيلو من الدقيق. هيطلع معاكي احلى كحك. جبت كده يا جماعة كيلو من الدقيق، نخلته كويس جدا جدا، وحطيت عليه رشة من الملح، وكمان حطيت عليه معلقة ونص من البيكنج باودر. المعالق الصغيرة هاخد منها كده معلقة ونص ممسوحين من البيكنج باودر زي ما انتم شايفين كده. هبتدي بعد كده انزل عليهم بمعلقة من معلقة من اللبن البودر، معلقة ونص كده. بتدي يا جماعة عايزة اقول لكم لون حلو قوي وريحة حلوة قوي للكحك. وهبتدي ان انا انزل عليها نص معلقة من ريحة الكحك، معلقة صغيرة. وهقلب الكلام ده كده كله كويس واخليه على جنب. وهنزل بقى السوائل عندي. انا هستخدم كوبايتين ومعلقتين من السمنة. تقدري تستخدمي اي نوع سمنة يا جماعة، مش لازم السمن البلدي. انا استخدمتهم ازاي؟ نزلت اول كوباية على البارد، تاني كوباية قدحتها ونزلت عليها معلقة كبيرة من السمسم وقلبتها كده تقليبة بسيطة. وبعد كده يا جماعة هنزلهم على الخليط اللي انا كنت منزلة عليه كوباية السمنة. انا عندي هنا يا جماعه انا مستخدمه 500 جرام من السمنه. بالنسبه يا جماعه للسمن عندنا تقدري ان انت تستخدمي معاكي من 500 ل 600 جرام، ده اللي بالنسبه لكيلو الكحك. هبتدي كده اقلبهم لان طبعا بتكون سخنه جدا. وبعد كده هبتدي ان انا ابس العجينه. حلو جدا. اهم حاجه يا جماعه في الكحك ان انت تبسي العجينه كويس جدا جدا. بصوا بتلاقوها عجينه معاكم مرمله خالص كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هتبتدي ان انت تمسكيها كده وتبسي العجينه كويس جدا. اهم حاجه لو وصلت معايا لحد هنا متنسيش تصلي على النبي عليه الصلاه وافضل السلام. الخطوه اللي بعد كده هجيب عندي نص كوبايه من الميه الدافيه زي ما انتم شايفين، وهنزل عليها معلقه، عندي معلقتين عفوا من السكر العادي اللي هو بتاع الشاي العادي مش بودر. وهبتدي انزل معلقتين من السكر زي ما انتم شايفين، وهنزل عليهم بمعلقة كبيرة من الخميرة الفورية. اهم حاجة يا جماعة واحنا بننزل الخميرة الفورية او البيكنج باودر ما تخلوش المعلقة تكون هرمية، علشان بس شكل الكحك معانا يطلع زي ما هو بالنقشة اللي احنا نقشنها. حطيت كده معلقة من الخميرة كبيرة، وهبتدي ان انا اقلب كويس جدا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وهسيبها بقى تخمر معايا. انا هنا بختبر الخميرة عشان ما بوظش كل كيلو دقيق اللي انا عملته، لازم اختبار الخميرة. بصوا بس زي ما انتم شايفين الخميرة عندي اختمرت تمام كده، ممتازة جدا. هبتدي ان انا انزلها على العجين اللي انا بسيته، وانا بسيته بالشكل اللي انتم شايفينه ده. طبعا الاختلاف باين. هنزل عليه بقى بنص كوباية من الخميرة زي ما انتم شايفين يا جماعة. وعندنا السوائل برضو معاكي من نص كوباية لحد كوباية من المية اللي هي السوائل. عايزة تعملي بلبن برضو مفيش اي مشكلة، تقدري تستخدمي نص مية ونص لبن، وتقدري تستخدمي برضو كوباية من اللبن مفيش مشكلة. بس انا بحب بصراحة الافضل ان انتي تعملي الكحك بالمية بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. انا هنا مش بعجن خالص، انا بس بلم العجينة كده. خلاص العجينة اتلمت معايا. في عندنا يا جماعة كذا تكة هنا. لو العجينة حسيتي ان هي مش راضية تتلم معاكي او مفرولة قوي، تقدري ان انت تزودي عليها معلقتين بس من السمنة. طيب حسيت ان هي لا مش يعني جامدة كده معايا، تقدري ان انت تزودي باقي المية اللي احنا كنا متفقين عليه. بصوا يا جماعة اهم حاجة انا بمسك العجينة زي ما انتم شايفين العجينة سلسة معايا ازاي. ببتدي ان انا اجوفها علشان احط فيها الحشوة بتاعتي. تقدري تحشي باي حشوة، انا حشيت هنا بالملبن. اهم حاجة ان الملبن يكون الكمية بتاعته يعني مظبوطة او مليانة، علشان العجينة بس لما تنفش معاكي ما تحسيش ان الملبن حاجة قليلة. لا يعني امليها كده بالشكل اللي انتوا ده شايفينه ده. انا خلاص بططتها، ابتدي بقى ان انا انقشها بالشكل ده. تقدري تنقشيها بقى يعني بطريقتك انت وبراحتك انت خالص، مش شرط بالمنقاش ده. تقدري ان انت تستخدمي اي حاجة انت بتحطي فيها. وهبتدي ان انا اشكلها زي ما انتم شايفين كده يا جماعة. تقدري تستخدمي البصامة برضو زي ما قلتلك.
واللي وصل معايا لحد هنا ما ينساش يصلي على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. انا عملت الكمية كلها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، عملت كده كمية زي ما انتم شايفين كلها بالشكل ده. عايزة اقول لكم النقشة جميلة يا جماعة. بصوا هنبتدي بقى ندخل زي ما قلت لكم انا عاملاه محشي بالملبن. لو انتوا مش هتحشوه هتقدروا ان انتوا تحطوه على رف اوسط على درجة حرارة 180. طيب انا دلوقتي حشيته ملبن فهحطه على اعلى درجة حرارة عندي في الفرن، يعني لحد درجة 200. وبالشكل اللي انتوا شايفينه ده خرج معايا. يعني اهم حاجه ما تلمسوش خالص، يعني مثلا لو عملتي من بالليل استخدميه او حطيه في العلب او حطيه في الاطباق في اي حاجه انت هتستخدميها تاني يوم. بالشكل اللي انتوا شايفينه ده يا جماعه حطيت عليه شويه صغيرين من السكر عشان انا كده كده حاشيه ملبن، في حاجه بسيطه بس من السكر والنقشه بتاعته محافظه عليها. بصوا يا جماعه عايزه اقول لكم بيدوب كده دوب بجد. بصوا حلو قوي وناعم قوي وطري قوي، وكل اللي مش بيحب الكحك هيحبه. وحشيه زي ما قلتلك بالحشوه اللي انتي عايزاها. بصوا يا جماعه بجد دايب دوب جميل جدا، وعايزاكم تجربوه وقولولي لو عايزين اي حاجه بالنسبه للكحك او مقاديره، او لو في اي مشكله بتواجهكم قولولي عليها في الكومنتات، وباذن الله هرد عليكم. كل سنه وانتم طيبين وعيد سعيد عليكم يا رب.